في قصص كتير بنسمعها عن ملوك وزعماء خاضوا كتير من الحروب والمعارك. من الزعماء دول اللي كسب كل معارك وحروبه، وفي منهم اللي ما كسبش ولا معركة. شخصيتنا النهاردة كسب كل المعارك اللي خاضها وقتل أكتر من 50 مليون شخص. لو عرفت مين هو وقف الفيديو وانزل اكتب لنا اسمه في التعليقات. تمرين صغير قبل ما نبدأ الفيديو، لو انت مش عامل لايك وسبسكرايب انزل تحت اعمل لنا لايك وسبسكرايب ويلا بينا. الشخصية اللي معانا النهاردة هو صاحب أكبر إمبراطورية عرفتها البشرية. الراجل ده حكم مساحة أرض تقريبا 13 ضعف مساحة مصر، يعني تقريبا 13 مليون كيلو متر مربع، وهي أكبر إمبراطورية متصلة في التاريخ. جنكيز خان مش معروف اتولد سنة كام، لكن المؤرخين قالوا إن هو اتولد ما بين سنة 1155 ميلاديا و 1162. كان أبوه في معركة من المعارك وانتصر فيها وقتل قائد القبيلة وكان اسمه تيموجين. لما رجع زوجته ولدت ولد، الولد ده نزل وهو ماسك في ايده قطعة دم، وده كان عند المغول يدل على ان الولد ده هيكون مقاتل عظيم، فابوه سماه باسم الراجل اللي كان لسه قتله من شوية، تيموجين. لما تيموجين كمل 9 سنين ابوه خطب له واحدة اسمها بورتا، ودي كانت بنت زعيم قبيلة تانية، ولسوء حظه أبوه مات بعد تسميمه من بعض الخونة، وكان تيموجين عنده 10 سنين. بعد كده طلع تيموجين وقال أنا قائد القبيلة وأنا اللي هحكمكم وأنا بدل أبويا وأنا اللي هعمل كل حاجة. لكن زعماء القبيلة ما عجبهمش الكلام ده، ما بقاش غير العيال يحكمون، وقالوا مش هيحكمنا عيل صغير. وهوبا أحلى مسا على فاكهة تيموجين، وخد عيلتك وامشي من هنا أحسن. العيلة بعد القبيلة ما مشيتهم عاشوا حياة صعبة ومفككة جدا بعيدا عن الامتيازات اللي كانوا بيحصلوا عليها، فلجأوا للرعي والصيد. تيموجين كان بيقعد أوقات كتيرة جدا بدون أكل ولا شرب، وده كان مأثر عليه لدرجة إنه في يوم من الأيام قتل أخوه عشان حتة لحمة. قتل أخوه بدون شفقة ولا رحمة وهم عيال صغيرين عشان حتة لحمة، وده اللي عمل صيت وشهرة لتيموجين، وده اللي خلاه يرجع لقيادة القبيلة بتاعته بعد ما شافوا فيه القوة والقيادة. بعدها اتجوز تيموجين من بورتا اللي كان خطيبها أبوه له وهو عنده 16 سنة. وفي سن 20 سنة هجمت قبيلة اسمها التايكيت على قبيلة تيموجين وخطفوه، وكانوا بيعاملوه معاملة العبيد، لحد ما في يوم من الأيام صعب على جندي من الجنود اللي هربوا ورجع لقبيلته، وده اللي كسب تيموجين ضجة وشهرة كبيرة في منغوليا، واسمه علي وسمع في كل القبائل المحيطة بيه. جمع تيموجين المحاربين وبعت للقبائل التانية عشان يتحالفوا معاه ويكونوا تحت قيادته، وكان حلمه يخلي المغول قوة عظيمة. وجمع تيموجين 20,000 جندي، وأول معركة خاضها كانت ضد القبيلة اللي قتلت أبوه، وذبح كل اللي في القبيلة بكل وحشية بسبب الأطفال عشان ينضموا لجيشه في المستقبل. بعد كده دخل على القبيلة اللي خطفته وعذبته وذبح كل القيادات اللي فيه. بعدها بسنة حارب قبيلة النايمان اللي كانت واقفة بينه وبين حلمه في توحيد منغوليا وانتصر عليهم، وبعدها أطلق عليه جنكيز خان، وهو اسم معناه القائد العظيم أو الحاكم العالمي أو إمبراطور العالم. كان جنكيز خان ذكي جدا وكان بيطور أسلحته وأساليبه القتالية، وكان بيبعت الجواسيس لقتل قائد القبائل الأخرى، وكان بيتدرب كل الجنود على ركوب الخيل والمحاربة بالسيوف وضرب السهام. بعد ما زاع صيت جنكيز خان كان كل القبائل أو معظمهم بيسلموا له بدون حرب. بدأ جنكيز خان في التوسع في الممالك والحروب لحد ما سيطر على خوارزم والصين، وكان بيقتل الرجال والأطفال والنساء، حتى الحيوانات الأليفة كان بيقتلها، كان بيقتل أي حد يقابله في الطريق. وقتل جنكيز خان في معركة أكثر من 50 مليون إنسان بدون رحمة ولا شفقة ولا إنسانية. وبعد ما وصل ل70 سنة وهو في طريقه لأحد المعارك مات جنكيز خان، وكان موصي محدش يعرف مكان قبره، فخدوه الجنود لمكان غير معلوم لدفن، وهم في الطريق كانوا بيقتلوا أي حد يشوفهم لحد ما دفنوه ورجعوا تاني. وأمر ابنه بقتل كل الجنود اللي دفنوه عشان محدش يعرف المكان اللي اتدفن فيه جنكيز خان. وفي نهاية الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا التنبيهات عشان يصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.